غيره ما مش بيه ابو فزعه ويحاميه، والله واحد غيره ما مش بيه ابو فزعه ويحاميه، كلش تعبان من الطاق وبعد ليش مات ما بيه. الزهراء زهراء تشكر الزوار والخدم. شو تقول؟ تقول داير حال يمه واقعد اثناكم، داير حال يمه واقعد اثناكم، ولو فتح الموكب اخدم وياكم. يما داير حال يما واقعد اثناكم، ولو فتح الموكب اخدم وياكم، تلتمون كلكم والله محلاكم. هاي الزهراء تلتمون كلكم يما محلاكم، على ولاكم نصيحة وحلف حياكم. تقول انخدمتوا هالسنة كل الهلا بيكم، انخدمتوا هالسنة كل الهلا بيكم، ما ضاع التعب ولا جازيكم. تقول الزهراء انخدمتوا هالسنة كل الهلا بيكم، ما ضاع التعب، انا اللي اجازيكم وعندي بالسجل مكتوب اساميكم. يا زهراء هاي خدامك يمه، وعندي بالسجل مكتوب اساميكم، وبيوم الحشر انا اللي احاميكم. زينب تجري دمعة وقلبها من البش يتفطر، زينب تجري دمعة وقلبها من البش يتفطر، صحت يا علي صاحت يا علي اتركني، وينك يا ابويا؟ صاحت يا علي صعدت على الكال تنظر للحسين، اخي حسين اخي حسين، ان كنت حيا فادركنا وان كنت ميتا فامرنا وامرك الى الله. ليش يا زينب؟ فهذه الخيل قد هجمت علينا. التفت للحسين يجود بنفسه، مرة يقوم مرة يسقط ويلا. صاحت يا علي يا علي يا علي يا حما الجار يا ابوه، والله نظنده ابوي ونوب يمي مشوا ينشادوا بكل عيد. انا ناوي
تريد يمي والله يما مشوا يرجعنا وكل عيد يمي تقول انا ريت ارد واتذكر المذبوح يمي اعوق كربلا وامشي سبيل